السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة شلون مقطع جديد. السلام عليكم، جبتكم مقطع جديد. اليوم معي ابو فهد اللي ما يعرفه، يعني ما يعرف لا يعرف، دائما ناشب لي مقاطع فيفا. هذه الزبدة. الله يسلمك. الله يسلمك. اذا شفتوا stand يعني مغطى عليه فاعرفوا ان ما في مكان للمايك الا هنا، لان في صوت مكيف واضح لكم بصوت هواء شيء زي كذا، فاعذرونا والله اعذرونا، مو بيدنا هذا الشيء، لكن مضطرين نصور بهذه الوضعية لان ما في اي شيء ثاني يمدينا نصور فيه، ما يمدينا ننقل المايك ولا شيء لان المايك ثابت في ال stand. فخلونا نبدا draft يا اخوي، نوضح لهم الامور. خلاص وضحت. 4 2 2 2. لا. هذه اسطورية ماتدوريه وين ما تبي. لا تقعد تسمج، اصفق. رونالدو ابلع يا شيخ، 194 باذن الله بنجيبه باذن الله. البداية عند هذا اللاعب الذي لا تعلق لا تعلق لا اطعن. البداية يا اخي ما اشبعونا. كوليتسكا نجي منه. شوف انا بتقرر معك، بتقرر. اوه سوني 99 سرعة. نبي legend legend. فابينها فابينها. او فانديك. فانديك فانديك الاسطورة، فان دايك يسمونه صح؟ فان دايك فان دايك ما تفرق. خذ الحارس. اصبر فران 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 متاكد ولا؟ لا انا اقول هذا، انا اقول هذا، انا اقول هذا، انا اقول هذا عشان تقلبها انت. هذا؟ لا هذا عدلوا لي ليش. okay يا اصبر كيميتش ولا مين؟ انا اقول صراحة مارسيلو. تصدق يمدينا نشبكه مع مارسيلو فابينهم. يا مسلم. اصبر مولر ولا اجويرو؟ اجويرو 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 عشان ثاني اجويرو، والله ان اجويرو افضل من مولر. اجويرو لا مولر صح؟ عشان تحط CF. والله اجويرو ما يتفوت معليش. okay ما عليك ينفع. جاك جورج اعطونا طب كام شيء ماشي. ما في احد ثاني اصلا. كامات ميسي ما في احد ثاني. قاعدين يعطون اللعيبة ما في اي يعني تناغم، ما ادري وين طبوبهم. okay بوجبا بوجبا اكيد بوجبا ولا هذا؟ بوجبا اكيد بوجبا. هذا يسار، هذا بوجبا تحتاج اساسا. نيمار طيب ما عليك الحين بيجيك يسار. والله تشكيل ما في اي تناغم مرة يعني. ايوه خذ. طيب ليمن بدل هذا طلع هذا طلع. كنا ناويين 194 بس دفاعك تخسى تمشي بس ضبطت دفاع اقوى شيء، اقوى شيء يا ابوي. هجومك جامد، هجومك جامد. 194 بس صارت 189 ما ادري شلون. الحين نبدا المباراة وباذن الله يكون مستوى يا ساتر. شوف حاط بناك يمين وبيكون افضل لاعب. والله التشكيلة ذي سيئه جدا، فلو ما نطقه بطقك. تو يحسبها عندك حرك حارس. لا لا ايش رونالدو شايد والله شايد. اخر يا عمري الظهر. ليش ترفع؟ ليش ترفع؟ لك والله لك والله انها لك صح. تعال تعال ايوه عشان ما تنقطع بس ثاني جرب. اوه يا عمري يا عمري يا ثاني صح والله. حط ما توقعتها تجي، والله ما توقعتها تجي. يلا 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 اجويرو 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 اجويرو. الله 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 يا شيخ احنا ما نرحم ما نرحم. كمل يا ابوي كمل. اي يا شيخ 2-0 بداية المباراة. يا بوجبا حظني حظ خليه يجيك. هذا اصفر واحمر. والله ناول من زمان والله. يو سوني ال over. والله لعبت لك over اقسم بالله انه سم. ما توقعت كنت بركبها والله، حسيت كنت بركبها. الله يا ميسي، الله يا ميسي باليمين بعد. ابلع ابلع. طب انقذنا وتمركزه يا لب قلبك يا شيخ. الزاوية الثانية، الزاوية الثانية يا اخي. shoot انت shoot. ما shoot ثلاث مرات شت والله، ثلاث مرات شت. ظاهرة ظاهرة الظاهرة. يلا فجر امه في الباب، فجر امه لكم يا امه يا شيخ. يا عمري حطها بالظفر، حطها بالظفر يا امي الظاهرة. يا عمري فجر امه لايكات قلت لكم. okay جورج بيست لاكازيت، لاكازيت جدا سيء. اعتذر على صوت العصافير اللي قاعد تسمعونه، بس يعني قاعد يصور وقت الصبح، فحارسه بدون اي تناغم. خلينا نشوف الحين شو بيسوي حارس. بس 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 يا حبيبي يا سلكان. لا لا جول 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 جول. اوه خلص. خش عليه خش عليه خش عشان ما يعرض. لا يا حارس، لا يا حارس، لا حارس. يا الله تكفى. وسط. روح يا أخي. وسط وسط. اخي روح يا شيخ، ابي يوه يوه. ليش ترفع؟ ابلع يا شيخ، تقول ليش ترفع؟ رفعت وسجلت هدف. ما توقعت شلون. عمري يا رونالدو. يا قام من over. سمعها رجع. فاول. والله لا فاولات ولا شيء، ما ادري ايش حكم ذا. تعال تعال. ميسي. ميسي رجع. والله نولت، والله نولت، قسم بالله نولت. يا رجال امي ميسي من اول نار. والله مناول قسم بالله اول ما لفيت. علق او شيء. جريت عمري به. ميسي عمري يا شيخ. بس ما يروح، حرام عليك ما يروح. اي واحد. خصم كان يعني شوية شوية، والله ضيعنا كثير، والله ضيعنا كثير. هذه المباراة الثانية لين نصف النهائي. ميسي شوفوا تو طاب نجم المباراة بالسيدوف اريكسون سون نشبه بال سوالف. اصبر اصبر، خليه يبتعد النص. انا ابغاك تلعب لهذا ثاني. الله يبغى بينهم، الله يبغى بينهم. تعال هد بوك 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 بوك. ها حرام العب اكس ار 2 دي، والله حرام. ثبتها ثبتها. والله يا هو سامي اسطوري. يا التركيب تقول لي لا تركب، شفت التركيب ايش تسوي؟ يا عمري يا شيخ. يا عمري يا ساني عمري. ويك ما سجله. رونالدو لا تفلسف. رونالدو رونالدو استهدف. والله اني حسبت هدف. والله يلعب واضح، والله يلعب واضح. وبيل سوالف بيل حارس. ودي اسوي شيء. والله حارس ما قسم بالله ما تسوي. والله انا سهلة يمين بالله بدون ما حركة بصدها وتسكت. يسكت صحيح. اجويرو اجويرو طلع الرجال. يلا يلا انت ما انت إيه ارجع. جولك حرام حرام. وش يا اخي؟ اقرب اقرب شوي، اقرب شوي بس اقرب. ها no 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 سريع. ناولي نفسك. شوف خلهم يروحون. ايش فيك انت؟ تعال تعال. والله ابغى اناول اللاعب ذا. ها يلا يلا جول جول جول. الله والله انت حبيبي كبير. والله اني حسبتها برا قصدي. تكفى تكفى يمينك يمين. الله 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 shoot. تكفى shoot يا ريكس، shoot مرة ثانية. ما عندك، تقدم ما عندك سلمان، تقدم ما عندك، تكفى تقدم ما عندك. ايش تسوي؟ ايش تبي اسوي؟ ايش تبي اسوي؟ تقدم ما عندك. يلا ادخل النص، ادخل النص. الله طقطقة خذها shoot. يا عيال لا ام الطقطقة المس هذا ما رجعت لي اياها. ايه هذا فاول. بيروح يطق الحكم. تعال يا الله تكفى الدون فاضي عند رونالدو. ارجع رجع لي فاضي. والشوطه ذي؟ ناول. والشوطه ذي؟ طيب ميسي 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 جوا المنطقة. باليمين باليمين ما شفت باليمين هو. يا شو ما شفت باليمين؟ جايب في جول. انزل انزل لا يمشي لا يمشي. انزل انزل انزل. لا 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 يا عيال ام القهر ومتسلل بعد. حضن على امه. هي تعال في النص في النص. رجع لي ميسي. يا عمري كلهم يروحون يسار. اي ابلع ابلع ابلع. قص كمل. اقرب شيء اقرب شيء. يا عمري كويس انه اخذها. بست. حكم احمر احمر احمر. طيب ايوه رجلي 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 سريع. بست. ليش شوتينا؟ ليش؟ ليش شوتينا يا عيال؟ اضرب والله ليش شوتينا؟ ليش شوت فيه؟ وسط جنبك جنبك جنبك. هذا رونالدو، هذا رونالدو نعرفه. مرتين ولا بلنتي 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 بلنتي. اي بلنتي بلنتي بلنتي. اوه بلنتي. قولك لا تحطه وسط، لا تحطه وسط. عبيط والله انك عبيط. عبيط. العب العب العب. روح روح لا يا شيخ خله يجي، خله يجي سادس. لا لا over over over. يا رجال استلم شت. والله اني ابغى ادبل والله. ادبل. اوه وش ذا المهاجم؟ اي يا رجال من اول يا شيخ. ما رايك بالمستوى في الاخير؟ الله، الظاهر اخيرا انفجر اخيرا على النهائي. الان في ناس من محلهم بيكونون اساطير، واضح انه يعرف يلعب. ايش رجعت انا؟ حرك حارس. لا تحط عنده تقول قدم حارس. over، shoot. والله shit. اي يا اريكسن استلام وركبها. والله في خربطة في الموضوع هنا. اريكسن اريكسن والله شوف الجول. والله استقل، والله استقل يعني. ما جابها صح والله صدق. يلا يلا يا عمري يا اجويرو، يا عم التمركز. شوف الباصات، شوف الباصات شو تسوي. اجويرو تحت تحت. اكس اكس اكس. ليش شفت بيسار؟ ثاني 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 راح، ثاني راح، ثاني راح، ثاني راح. خير خير ثاني خير راح، خير. ثاني راح. الظاهرة اقلع امه. رقم 3 ما يرحم. خليفة ادواردو. راسي صداع صداع. اقسم بالله يا عيال. يا رب. لحظة لحظة، ايش قلت؟ خليفة ادواردو انت؟ والله بغلط. امشي امشي. تعال مهارة، سو مهارة يا رباه يا رباه. الظاهر يطلب الكرة، ميسي ميسي يقرأ أم الدب، قسم بالله انه خرافية، بس الدب خرافية، لكن ميسي ما كان مصحصح وقتها يا رباه. ترى بكرش كنت. يو كملت، لو يكملها ميسي، لو يكملها ميسي، ميسي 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 الدون. اوه رونالدو، امه لو انه يشوفها. ميسي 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 با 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 بالدائرة تدري ابغى ريبونا بس ما جت. ريبونا الظاهرة. سوني فوق الحارس. اقلع عمه يا شيخ. سكت سكت ايه سكت، شهو دقيقة الاولى سكت. والله ظهر ظهر. ارجع لي. يو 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 مارسيلو ميسي يو يو كملها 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 يو كملها يا مسلم كملها. ابغى امشي فيه خلاص، ابغى اسجل هدف خرافي. يلا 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 يلا. shit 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 بس ما جات. ايش تسوي ذا؟ وخذنا ال draft. ال draft easy peasy lemon squeezy. شوف نتائجنا، اصبر خلينا نشوف نتائجنا يا اخوي. هي 4 ومعليش والله معليش. شوف ايش يطلع لنا. okay اول package 5000، طبعا ما راح يطلع فيه شيء، فشوف اللي بعده. لا في شاشات بس form. بيبي بيبي مين هذا؟ كالو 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 كالو. okay okay راضين راضين. حق draft، حق draft ثاني. اوه والله والله الصراحة ال draft كويس، تكفون like subscribe. يعني طلعنا بذا ال draft من تقريبا 15000 coins او اكثر بعد. عموما بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله مقطع عجبكم. لا تنسون زر ال like اذا عجبكم مقطع، اشتركوا بالقناة اذا انتم مشتركين، ويطلبوا مقاطع اكثر من الفيفا مع ابو فهد سواء draft ولا غيره. اكتبوا لنا تحت الكومنتات وش حاب تقول يا ابو فهد. والله تكفون يا جماعة، يعني like subscribe، هذا هو مقطع تكفون. ما دام السلسلة تسوي نفسك مسكين لا اسطر. السلسلة كويسة مشوها. ترى تعبنا نسجل draft، سجلنا draft اول ما ضبط، سجلنا draft ثاني عشانكم اقسم بالله والله عشان. وهذا اخر ما عندنا بس like subscribe المفضلة، تلقون الروابط حقتي في ال description. ايش رابطه؟ حقت التواصل الاجتماعي. و bye. على كيفك كذا.